أردوغان يفاجئ الجميع ويؤكد: تركيا لن تكون مخزن المهاجرين في أوروبا. قيود جديدة في تركيا على فئة معينة من الشعب والمقيمين. مسؤول تركي بارز يفجر مفاجأة بشأن سوريا واللاجئين. تركيا تبدأ محاكمة 61 شخص على خلفية أحداث أنقرة. الجيش التركي يطلق عملية عسكرية بسوريا ويتوعد بشار الأسد. موقع موال يفتري على سوريين في تركيا لأجل علي الديك. الاتحاد الأوروبي يعترف بشهادة التطعيم التركية. السلام عليكم وأهلا بكم في نشرة الأخبار من قناة تركيا نيوز. قبل البداية نأمل منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والضغط على زر الإعجاب لكي يصلكم كل جديد. حث الرئيس التركي رجب طيب أردوغان الدول الأوروبية على تحمل المسؤولية إزاء المهاجرين القادمين من أفغانستان، قائلا إن تركيا لا تقبل بأن تصبح مخزن المهاجرين في أوروبا، وذلك بعد الاضطرابات التي تعصف بأفغانستان في أعقاب سيطرة طالبان على الحكم. ومنذ دخول طالبان إلى كابول في مطلع الأسبوع ينكشف الستار عن مشاهد فوضوية مع سعي آلاف الأفغان المذعورين للمغادرة خوفا من العودة إلى التفسير المتشدد للشريعة الإسلامية الذي كانت تفرضه طالبان في حكمها السابق الذي انتهى قبل 20 عام. وكان آلاف الأفغان عبروا الحدود ووصلوا إلى تركيا في الأسابيع الأخيرة عندما كان مقاتلو طالبان يجتاحون البلاد في طريقهم إلى كابول. وفي تصريحات بعد اجتماع لمجلس الوزراء قال أردوغان إن على أوروبا أن تتحمل مسؤولية الأفغان الهاربين، مضيفا أن أنقرة اتخذت إجراءات على حدودها مع إيران وهي ممر رئيسي لهجرة الأفغان عبر تركيا. وفي الوقت نفسه أكد أردوغان أن تركيا يمكن أن تدخل في محادثات مع الحكومة الجديدة التي ستشكلها طالبان لمناقشة البرامج المشتركة بيننا. دعا الرئيس التركي رجب طيب أردوغان المواطنين الأتراك إلى عدم الإحجام عن تلقي اللقاح المضاد لفيروس كورونا، معلنا أن الحكومة التركية اتخذت تدابير وقائية جديدة لمواجهة الوباء على فئة معينة من الشعب والمقيمين. كلام أردوغان جاء في مؤتمر صحفي عقده عقب ترأسه اجتماعا للحكومة التركية في العاصمة التركية أنقرة. وقال أردوغان مخاطبا الشعب التركي: لا تخافوا من اللقاح، أغلب المصابين بفيروس كورونا حاليا من الذين لم يتلقوا اللقاح. وأكد قائلا: سننتقل إلى مرحلة تصنيع اللقاحات المطورة محليا بحلول نهاية العام الحالي. كما دعا أردوغان المواطنين الأتراك إلى الالتزام التام بإجراءات الوقاية من فيروس كورونا، لافتاً إلى أن أساليب التحية التقليدية مثل المصافحة والعناق ازدادت خلال الفترة الماضية، لذلك يجب التحلي بالصبر. وأعلن أردوغان فرض شرط تقديم فحص PCR للكشف عن كورونا في عدد من الأماكن والمؤسسات على الأشخاص الذين لم يتلقوا اللقاح. كما دعا أردوغان المواطنين المقيمين في الولايات التي تشهد إقبالا ضعيف على تلقي لقاح كورونا جنوب وشرق تركيا إلى المسارعة لتلقي اللقاح في أقرب وقت ممكن. أدلى رئيس الوزراء الأسبق ورئيس حزب المستقبل حاليا أحمد داود أوغلو بتصريحات مهمة وصادمة في الوقت نفسه حول اللاجئين السوريين القادمين من حلب وإدلب، وقيام بلاده بالتخلي عن بعض المناطق لروسيا وحلفائها مقابل السماح لها بالدخول إلى الشمال السوري وإنشاء ما يسمى المنطقة الآمنة هناك. واعترف داود أوغلو أن حكومة بلاده تخلت عن مدينة حلب عام 2016، ما سمح للروس باحتلالها وإخلائها من سكانها والتسبب بموجة ثالثة كبيرة من اللاجئين مقابل إطلاق يد أنقرة شمال سوريا وسمح لها بتنفيذ عملية درع الفرات في العام ذاته. وأوضح رئيس الوزراء الأسبق أنه في عام 2011 وصلت أول دفعة للاجئين قادمة من سوريا، ثم أصبح عددهم عام 2013 نحو 300 ألف لاجئ، مما استدعى توجيه نداء إلى المجتمع الدولي لإنشاء منطقة آمنة وعدم السماح بدخولهم تركيا، الأمر الذي قابلته هيئة الأركان العامة بالرفض وفتح الأبواب على مصراعيها لهم، مردفا أن حرس الحدود لا يتلقون أوامرهم منه بل من هيئة الأركان. أعلن مكتب المدعي العام التركي عن بدء إجراءات قضائية ضد 61 شخص متورطين في أحداث ألتنداغ بأنقرة. وبحسب ما نقلت مصادر أعلام تركية فإن 35 شخص ثبت تورطهم في إلحاق الضرر بممتلكات السوريين، و26 شخص تبين أنهم شاركوا منشورات استفزازية على حساباتهم في مواقع التواصل الاجتماعي.
وكان تعرض سوريون في حي ألتنداغ في العاصمة أنقرة قبل أسبوع لمهاجمة مجموعة من الأتراك لمنازلهم وسياراتهم وممتلكاتهم، وبدأ الهجوم على السوريين بالحي بعد انتشار أنباء تحدثت عن مقتل شاب تركي وإصابة آخر من قبل شابين سوريين بعد شجار وعراك بإحدى الحدائق العامة. وحضر عدد كبير من عناصر مكافحة الشغب إلى المنطقة بعد الاعتداء، واجتمع ما يقارب 100 تركي وبدأوا بالتكبير مع هجوم عنصري، وتدخلت الشرطة لفك الاشتباك مباشرة. وكان أطلق ناشطون أتراك هاشتاج بعنوان لا تلمس أخي كاردشيمي دوكونما على موقع تويتر تضامنا مع السوريين الذين تعرضوا للاعتداء في أنقرة. وبالأمس قال رئيس الائتلاف السوري المعارض سالم المصلت إن أعداء الشعبين السوري والتركي يقفون وراء الفتن التي شهدتها العاصمة أنقرة مؤخرا، موصيا السوريين ببناء علاقة طيبة مع الجوار بما يعبر عن أصالتهم، وأكد على ضرورة الابتعاد عن أي خطاب يدعو إلى الكراهية أو يؤجج نار الفتنة، فالجريمة فردية ولا يجوز تعميمها. قالت وزارة الدفاع التركية إن قواتها المسلحة لن تتردد في محاربة كافة أشكال التنظيمات الإرهابية بهدف رسم الفرحة على وجوه الأطفال شمال سوريا في أعقاب التصعيد الأخير بين القوات التركية من جهة وقوات قسد وقوات النظام من جهة أخرى. وأضافت الوزارة في تغريدة أن القوات المسلحة التركية ستواصل ضرب الإرهابيين في مخابئهم والوقوف إلى جانب المظلومين. وتابعت أن القوات التركية لم تستهدف المدنيين والمواقع التاريخية والثقافية في أي مكان، حتى لو كان ذلك على حساب تأخير عملياتها العسكرية، مضيفة بهدف رسم الفرحة على وجوه الأطفال لم ولن نتوقف عن محاربة كل أنواع التنظيمات الإرهابية. وتابعت الوزارة: سنواصل الوقوف إلى جانب المظلومين وتدمير جميع الإرهابيين في أوكارهم، ولا سيما إرهابي بكك وتنظيم داعش. مرفقة منشورها بصور قالت الوزارة إنها تظهر المساعدات المقدمة للأطفال في مناطق عمل القوات التركية. في سلسلة مزاعم جديدة، اتهم موقع موال للنظام سوريين معارضين في تركيا بتدبير اعتداء ضد المغني علي الديك أثناء وجوده في تركيا لإحياء حفل فني. وقال موقع هاشتاج سوريا إن الأحداث تطورت بعد حفل الزفاف الذي أحياه الفنان علي الديك في لواء اسكندرون قبل نحو أسبوعين، حيث بدأت السلطات التركية التحقيق مع الديك على خلفية سؤاله عن والد العريس. وأضاف أن أجهزة الأمن التركية طالبت بفيديو السهرة لاعتبارها أن ديك أهان الرئيس التركي رجب طيب أردوغان ومجد بشار الأسد، ما اعتبر تحديا للأنظمة في تركيا. ونقل عن موقع يدعى الفن مزاعم أن علي الديك نجا من محاولة اعتداء كانت محضرة له من قبل بعض المعارضين السوريين الموجودين في تركيا، وزعم أنه حينما فشل المعارضون في خطتهم استخدموا فيديو تم تعديله وأرسلوه إلى الأمن التركي لسجن الفنان كونه تطاول على رئيس البلاد، لكن التحقيق أظهر أن والد العريس يدعى أردوغان. وكانت السلطات التركية فتحت تحقيقا في حفل الزفاف الذي أقيم بولاية هاتاي جنوب البلاد، والذي تم فيه التهجم على الرئيس رجب طيب أردوغان من قبل المطرب الموالي لنظام الأسد علي الديك وسط حضور نواب من حزب الشعب الجمهوري وفق ما ذكرته وسائل إعلام تركية. قرر الاتحاد الأوروبي الاعتراف بشهادات لقاح فيروس كورونا ل3 دول من بينها تركيا. وأعلنت مفوضية الاتحاد الأوروبي أنه تقرر منح معادلة شهادات لقاح فيروس كورونا التي تطبقها تركيا ومقدونيا الشمالية وأوكرانيا. وذكر في البيان أن القرار سيكون ساري المفعول اعتبارا من 20 أغسطس، وأنه سيتم ربط 3 دول بنظام شهادة اللقاح في الاتحاد الأوروبي، وأن شهادات اللقاح التي تصدرها ستكون لها نفس شروط شهادة كوفيد الرقمية للاتحاد الأوروبي. يمكن للأشخاص الذين أكملوا الجرعة الثانية من لقاح كورونا الحصول على بطاقة لقاح كوفيد-19 عبر تطبيق إنابز أو هيس. وتحتوي شهادة اللقاح المعنية على معلومات مختلفة مثل الاسم واللقب ورقم الهوية وتاريخ الميلاد وأنواع اللقاحات المعطاة والمصنعين وتواريخ التطعيم. ودخل طلب شهادة التطعيم الذي أعده الاتحاد الأوروبي لتسهيل السفر أثناء الوباء حيز تنفيذ في 1 يوليو، ولا يتم تطبيق أي اختبارات أو قيود إضافية على السفر للأشخاص الذين تلقوا لقاحات بيونتك فايزر، موديرنا، أسترازينيكا وجونسون أند جونسون وفقا للائحة اللقاحات المعتمدة.
عزيزي متابع قناة تركيا نيوز، هل تشهد تركيا قرارات حاسمة وجديدة بشأن اللاجئين السوريين؟ شاركنا برأيك في خانة التعليقات.